السلام عليكم الزول في الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم هذه الوصفه. هي طمينه بشكلين، طمينه تقليديه وطمينه بريستيج. ان شاء الله تكملوا كامل هذا الفيديو. ان شاء الله وراكم دو لا روسيت كاين تخزر من الطمينه بصح حسين لي موديل يون سامبل كان واثنين بريستيج. ان شاء الله تكمل معاك الى فيديو. لي زانغريديون داشو صغير، صغير سميد نبيلي مويان ماشي رقاق، ماشي زهراني نخدم داني يقلب اللوز. سين ديون القيسه مويان واحد واثنين انتممت واثنين لا مارغرين سينو دهني وين نصح بيان سور وين خير داغن ومن بعد يني ويرد طوا لازمتي لي تزهرانت فوالا تنسمع عيون الكاس. هذا نويط ناشم سميدني اذيلي مويان وخمر سوف الغاز السلوير مليح هكايا وتاع الصغدينا اميليني الزور ديالنا ميليني حمر هكايا فوالا كاين خضره. وانا كيما راكم تشوفوا بديت نحمص في هذاك السميد. هنا عندي سميد متوسط، عندي جوج كيسان تاع سميد متوسط وكاس تاع العسل، كاس تاع مارغرين ولا الزبده. بديت نحمص فيه. عندي المقله لازم تاني تكون ثقيله على النار هادئه يعني خفيفه بزاف. ومن بعد نقعد هنا نحرك هذاك السميد باش ما يتحرقليش حتى يتحمص لي كامل كيما راكم تشوفوا فوالا. وما كي نحمسو كامل نحيه نخليه يبرد. وهنا جبت الكاسرونه تاعي حطيتها على النار. النار لازم تكون متوسطه. نفرغ هذاك الكاس تاع العسل ونزيد هذاك الكاس تاع مارغرين ونخلطهم مليح بالفوي باش ندخل هذيك لا مارغرين في هذيك العسيله. نخلطها هكذا مليح نخليها حتى تسخن هذيك لا مارغرين وهذاك العسل باش نزيد هذوك جوج الكيسان تاع السميد تاني كنخلطهم مليح ومن بعد نطفي عليهم. هذا ما كان دايتو راكني تخزر مع كاسرونتي وشوف الغاز الويغاس مرغ الكاسني تممت الكاسني لا مارغرين وورد الفوي باش نخلطها مليح باش تكشم لا مارغرين واحد تممتني مليح. ومن بعد تجي غادي يحمو شويه غادي يحمو الميلونجي شويه والسميره سميدنا سيني الكيسان نسميد وتخلطها ضاغن فوالا ثان الكاسه مزوار. وسنوغ الكاس اثنين ومن بعد كون ديت بينا كي اونزيغي زعما ليكيد مين تا نخلط كان ريسو ومع جوست السميره الكاسني الدوزيام كان نخلطها شويه وثي دكسا الكازنا وتغي راك ندير في الكاس والقيمه غتحريكها ومو ازقين دقيقه جوست ازقين دقيقه كانت تحريكها زقس ومع السميره ديريكتومون البلاني. ومن بعد دينا كان نخدم على لا ديكوراسيون دايا كل يوم دا شويه كسعه دا شويه نقفغان نكسر شويه نوا دا كاجو 5000 تساوي مكيان زاد خمم دو بلا باسكو كل حاجه يزمر 10000 يزمر 5000 تديكوري مكاس نوا دا كاجو ناقص الكاوكاو ديتو كل يوم كني اي ساعه كني يبغى وسخمرش لي دراجينيتي مزيانين واحد شويه القرفه دايا كان تاهي الطمينه اللي نخدم زيت ولا شكل داخل الحروات كده حتى ما تفكري ان شاء الله نقل على دوزيام. وانا كيما راكم تشوفوا وصلت للتزيين. يا اخي شفتوا كي نحط الطمينه تاعي من النار قعدت نحرك فيها حوالي نص دقيقه نحرك فيها باش ما يخرجليش هذاك اليدام. هذا ما كان ومن بعد فرغتها في هذا البلان. نديرها شويه تاع لا ديكوراسيون كيما حبيتو واللي عندكم تانيك. انا شريت نوا دا كاجو حق تاع 5000 وفيه بركه يعني ودرت شويه تاع القرفه وندير شويه تاع لي دراجي هادو لي دراجي صغار يعني هادوك صغار ونزيد الكاوكاو. هنا الكاوكاو ماشي بيستاش كاوكاو ملون هكذا اللي شريته تاني 5000 ويجيكم بزاف. اللي يحب يخليها هكذاك تاني كيما تاع الزمن غير بالقرفه برك.
الوغ هذه هي الوصفه عفوا الوصفه الاولى، ودايره كيما هذيك تاع زمان، ما درت لها والو داخل. نروحوا ان شاء الله الوصفه الثانيه. لحقنا الوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه كيما الوصفه الاولى، نفس الطريقه، لا مارغرين، السميد والعسل كيف كيف كامل. هنا عندي كميه كبيره شويه. قسمت هذاك الخليط على 2، لازم يكون نفس الوزن. الخليط الاول نزيد له مغرفه كبيره، حوالي مغرفه كبيره تاع حلوه الترك. يعني فوالا كيما راكم تشوفوا. نخلط حتى تدوب هذيك الحلوه ترك، باسكو هذاك الخليط مازال سخون. فوالا نخلط مليح هكذا. هنا عندي حوالي 300 غرام تاع الخليط، درت له مغرفه كبيره تاع حلوه الترك. ومن بعد هذاك الثاني واش نزيد له؟ نزيد له هذاك كاوكاو اللي قلت لكم ملون بالاخضر، كيما البيستاش. ندير له هكذا كميه ثانيه حوالي 2 مغارف كبار تاع هذاك الكاوكاو. وثاني نزيد له لا باتاغوم تاع بيستاش، ندير له شويه باك باسكو فيه تانيك المروريه. انا ما نديروش بزاف، ندير غير شويه برك ونخلط حتى يدخل لي هذاك الكاوكاو مع هذيك لا باتاغون، ومن بعد نخليهم يبردوا. انا خليتهم ليله كامله. ديت راقلين لا دوزيام غوسيت تاع مزورتني لين تفوكي كيل. هذا على خفوا لا دوزيام هي خمرت الميلونج بريباري في داك نخمه تاع مزورتني كنا خلطه لا مارغرين كيل سميد نيكل وفي الصوره باسكو داين خدمه دا مزواني كيف كيف داي كان ساعه شويه السياده. ومن بعد نمشي خدمه وبتخفى على سين يوان خمغاس تاع نجوث بيبخي تاع نجوث طمقات الحروه ترك. خديك اللي ميح ما كان ميتفسيا، معليش تقيمنا كان شويه ديال بقال باش ما تحس ما كاس الحروات الكنا. ويتنين خمغاس لا باتاغوم بيستاش، وحيد الكاوكاو ني فيغ وني مو قلنا كامل بيستاش. ومن بعد تجيخ كن روبوزيا كن لا نوي كومبليت على خفاك تمديت تجيخ ميسيسكويا فوالا يطف شويه مانيس مي مازال عاد كومام طرطب. اكايت قيمه كنطرطب تقيم زمان مسمانه مازال حتى كنطرطب. ومن بعد وغد سنيوه خمغاس البابيني كويسون. زوار غوني خمغ الحلوه تركن كنت خضر ما مشيت خدمه اسي سيري كلستان جوث هي دايتو راكي تبغي تبدا زهنه تبغي تبدا رقاق. ومع ما فك غير كلوي اسخمغ الفاغ يسوفل الدوزيام يسوفل داغن اثلي سيري لا كاس تخنجاوث وتجاق الفريجيدير باش اذا تطفى كيمانيس دايا. ومن بعد كيما راكم تشوفوا جبت سنيوه وحطيت عليها ورق الطهي. بديت بهذيك البيضه يعني هذيك اللي درت لها حلوه الترك، ونزيد من الفوق هذه اللي دايره بالبيستاج. هنا اللي ما يحبش الذوق تاع البيستاج يقدر يبدلها بالذوق تاع الكراميل ولا بالشوكولا، وهذيك تاع الكراميل تجي بزاف بنينه. وليتيها كامل هكذا نسويها مليح باش تجيني كيف كيف. ومن بعد كي نكملها كامل نديرها في الفريجيدير. ومن بعد هنايا كي نحيتها من الفريجيدير نحي لها كامل هذوك الاطراف، وكيما راكم تشوفوا مازالها طريه. شوف كيفاش جات طريه. خليتها حوالي هكذاك 2 سوايع فوالا، ونقسمها هكذا مربعات وانتم كيما حبيتوا. ديتها ميتي تكسر الفريجيدير تجي حتى كان 3 سوايع وكن مازال ترطب كسراسيك الطروف هكا علقت دلي كاري دايتو راكنويا ما الا تسيمت اكن دبغي تخدمت. ومن بعد فوالا ميت على كاد لي كاري تساوي غير كلا مليح وتسالى اميدا عند الفريجيدير باسكو مازال عاد ترطب اون بليس تجي 3 سوايع يعني 24 ساعه ترى قميت بريبارير. الوغ مازال لي تعاد زعما كني تقيم مازال كنطبطب ماشي زعما نهار كان تقور زعما ما تقيم مي السمانه فوالا. ودان لوغو وني تحبين انا لوغو بيستاش اسي خدم شوكولا كراميل. كراميل تسد بنين مليح تخمم سنه باغ اكزومبل نيس لي كراميل طنجاوين وحيد لا باتاغوم لي دار كراميل اكن تسد بنين.
لما عملت فكر نيكل تراغمي الفريجيدار وتديكوريه. من بعد لا ديكوراسيون دا شو تخدمها خماس كان شويه نوا داكاجوني دي قيمن شويه الكاوكاو ني امل بيستاش وحيد لافيدو داي ساعه كان خماس كسوفوت زعما مستخم شويه كان الكاوكاو ناجم ساكن كيف ثاغن. ان شاء الله لا غوصه وسيت تعجبكم. اتزمدان لا بروميير ني تخدمها كانت من ني تام زوارت مازالت ترطب مالغري صافي 24 ساعه متخدمه مي مازالت قيمه كنترطب. الوغ ان شاء الله اكون تعجب لا فيديو والسيئه وخفيفه تكون لكم. على بروشين فيديو ما يبغى ربي. وهنا وصلنا للنهايه كما راكم تشوفوا تمينه تاع عجات اطريه. ميم هادوك لي كاري خرجتهم من الفريجيدا هاد اللي سميتها طمينه تاع بريستيج خرجتها من الفريجيدا ومازالها طريه وجات معلكه فريمون جات روعه. نقولكم الى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله.